السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم البر تي في. كما وعدناكم باللي نرجعوا ان شاء الله للبر تي في، قلنا باللي نرحبوا بكم في هذه الحصة تاع طالع هابط. على بالكم باللي طالع هابط، السهم الاخضر والاحمر كاينين في البورصة تاع العالم، في وول ستريت، في ناسداك، في نيكاي، في لندن. احنا في الجزائر ما عندناش بورصه، احنا واش عندنا؟ عندنا طالع هابط. اسمع سي محمد، تخدم خدمة زينه، نرحبوا بك ونشكروك ونديروك طالع بالسهم الاخضر. ما تخدمش تعميها، نمرمدوك ونديروك في السهم الاحمر. وكي نشكروك ونديروك طالع ماشي معناها رانا نضربوا لك البروسه، لا لا، احنا اللي احسن نقولوا له احسنت والمسيء نقولوا له اسات. بدون اطاله نروحوا الرقم 1. رقم 1 هذا معروف، يسموه السي اللي هو خالد نزار. اسمعوا واش راه يقول. اطلق عزيز. Le problème est là. Hein? Le problème est là et 50 000 morts en 2000. 50 000, c'est pas 200 000. الناس يتكلم عن 200 000. 200 000, c'est politique, c'est un chiffre politique. 200 000 c'est chiffre politique يسمى، والرقم الحقيقي هو اللي جابو سي خالد نزار 50 000 برك، 50 000 برك. عنده ثاني صاحبه، اطلق يا عزيز، اطلق الصورة القادمة هذه. هذا سي علي هارون. سي علي هارون واش قال؟ قال باللي الضحايا اللي ماتوا في العشريه السوداء الكحله 80,000 برك. وخالد نزار صاحبه ال collègue تاعو في طابله واحدة قال 50,000 برك. واش يا جماعه، راكم تحسبوا فينا بطاطا في الروفيكو ولا؟ يا كي يموت واحد برك راكم مسؤولين وتتحملوا المسؤوليه. كيفاه différence تاع 30,000 ولا 40,000 ولا؟ اما نقول لك راكم في زوج، كي خالد نزار كي علي هارون. هابط، اطلع هابط، هابط عزيز. ودركا اخواني المشاهدين نروحوا لحيه واحدة اخرى، رقم 2. عزيز اطلق خويا، اطلق. والكلمة الآن السيدة أميرة سليم، سي أميرة. زملائي زملاتي النواب، أسرة الإعلام، السلام عليكم. وعليكم السلام. أميرة سليم هذه باش تعرفوا، هذه أميرة سليم نائبة في البرلمان، ما راهي تنتقد في المادة 51 في الدستور. باش نتفاهموا، احنا ما لا مع المادة ما ضد المادة. احنا هذه الطفلة، هذه النائبة راهي تقول الجنسية وال double nationalité، ضربنا عليها. وقبل قبل ما نقول لكم القضية تاعها، اسمعوني قبل واش نقول لها. نقول لها اجا نقول لك ما نعرفش فين لقيتك، اجا نقول لك ما نعرفش فين لقيتك، خالي خالي بعنا وزاد الجمل وانا اللي نحب ونبغيه، يا حنا يا منا يا حنا يا منا خالك جاء، اهلا وسهلا ومرحبا. هذه اميره سليمة، اطلق عزيز، عندها الجنسية التونسية. اجبد عزيز، ايه الجنسية التونسية سي محمد. هذو النواب يضربوا في 30 وفي 40 وفي 50، وحنا نضربوا في كارنتيطا كما كان يقول البوندا تاع قبيلة، نضربوا في كارنتيطا وهما يضربوا في 40 وفي 50 مليون. وعندها الجنسية التونسية وتحل في فمها على القانون تاع الجنسية. هذه هابطة يا عزيز، هابطة. كيف تمسخر بينا ولا؟ عندها الجنسية التونسية وتنتقد في متزوجة الجنسية. ايه يا سيدي، والله العظيم راني راح نعاود نولي ال mon général خالد نزار المتقاعد المتعاقد ولا المتقاعد ولا هذا خالد نزار خرج خرجه من القصب هذا النهارات. وشكون اللي زاد خرج فيه؟ خرج فيه بتشين مدير المخابرات. خالد نزار واش يقول؟ يقول باللي الشاذلي بن جديد استقال وحده، وانا يا ماشي انا اللي رميت الشعب ولا المتظاهرين ولا انا ما نفهمش هذه الامور، هذه امور امنية انا ما نفهمهاش. يخرج ليه بتشين واش يقول له؟ يقول له راني عندي اسرار ومستعد نواجهك وندير معاك المناظرة، وتخلطت وترونت. وانا واش تفكرت انا من كي عدت نشوف في هذه الجنرالات، كاين واحد المسرحية بكري يسموها الشهداء يعودون هذا الاسبوع، وبصح دارت الايام ولات الجنرالات يعودون هذا الاسبوع. وهذه الضربة انا remarquيتها من اللي مات دال حسين الله يرحمه، راهي تبدلت الامور، راهي ولات الحالة مرونه. Alors حبيت نقول لكم حاجة انا برك. الدال حسين، السي خالد، راك تقول باللي ما قلتلوش تجي رايس، هو قال قبل ما يموت، قال باللي قال لي خالد نزار. كي كان حي وعلى ما هدرتش؟ كي مات وليتو تهدروا. دال حسين مات من 62، هو في la Suisse وانتم هنا تتنعموا، ما هدرتوش، ودوكا كي مات وليتو تبينوا في رواحكم في زوج هابطين، هابطين في زوج، هابطين في زوج. خلونا نريحوا tranquille يرحم والديكم، رانا كرهنا ولينا البترول طاح، الميزيريا، الهموم، وتزيدوا تهبلونا انتم ثاني. روحوا بعدونا سيدي او. الرابع هذا واحد الوزير، انا نسميه الوزير المتنقل، كل سمانه في وزاره، وين يروح مسكين متبعته تابعه، ما عندوش الزهر مسكين. راح لوزارة ال travaux publics تهردت l'autoroute شرق غرب، راح لوزارة النقل ولا الطيارات يطيحوا كي الذبان، ولا يطيحوا كي الذبان. ها وراح لذوك للسياحه، واش صرا؟ واش صرا البارح ولا لو البارح ولا ماني شافي، خيمة ضربوها بال signal كي شغل الطير الابابيل تحرقت، ربي يرحم الموتى. ليه؟ لانه السياحة حكمها عمار غول. هذه الحكايه. عمار غول واش دار؟ راح دار موعد مع الوزير محمد عيسى، هما في زوج دكاتره، الدكتور غول والدكتور محمد عيسى تاع الشؤون الدينيه. انا والله ما فهمت، الا فهمتوني عيطوا لي فهموني. تلم عمار غول مع محمد عيسى، قال لك باه يديروا التنسيق بين الوزراء. انا ما فهمتش السياحة واش دخلها في الشؤون الدينيه. بالك انا قلت جاب لي ربي عمار غول كش ما راح يبني لنا كاش كعبه كيما تاع ابراهيم الحبشي. خلينا عمار غول واش دار؟ راح دشن واحد المعرض. فوت عزيز، فوت الصورة هذه، فوت. ها عمار غول راهم يشرحوا له كيفاه الزربيه هذه، كيفاه مخدومة الزربيه هذه. وهذه الزربيه نقول لكم كيفاش دار الزربيه حكايتها. هذا هو السجاد السحري الطائر اللي خدمته الجزائر، ما خدمته لا نازا لا امريكان لا الروس. اما العمار غول كي هو كي السجادة تاعو هابط، هابط عمار غول، وين تروح هابط عمار. لا الرقم الاخير هما في الحقيقة الزوج، بصح هي l'affaire رايحة على واحد، عمي الاخضر بورقعه، ومن زهره عمي الاخضر على بالي باللي رايحة غير la couleur الخضراء. اطلق لي، اطلق لي يا عزيز الله. ها هو عمي الاخضر بورقعه commandant تاع الولاية quatre. واش يقول الطالب ابراهيمي؟ قال له كفاك نفاقا مع آية احمد ربي يرحمه. يا سي محمد انت يا وش معناها باش نفسرها لكم؟ عمي الاخضر قال لهم يا جماعة ما تهضروش على آية احمد، آية احمد كبير عليكم بزاف، درك كي مات وليتوا تحلوا، ولينا نفس الموضوع. اليوم كاين عمي الاخضر برك هو اللي طالع، عمي الاخضر طالع، عمي الاخضر هذه هي. الدال حسين انا راني راح نهبل من الضربة تاع الدال حسين. كيما كان حي كنتوا كل واحد وين، وكيما درك وليتوا كاع الدال حسين وابو الوطنية والرمز وما على باليش كيفاه، خدمتكم غير بالعيط. يا فاقوا خلاص، رانا في 2016. المهم يا جماعة اليوم هذا واش رانا جبناكم، هي البداية ان شاء الله، ان شاء الله نعجبوكم، انتم راكم عاجبيننا في الحقيقة، وان شاء الله نعجبوكم ونكونوا في المستوى. ورسالة موجهة لهذا الناس المسؤولين، اخويا تحبوا تكونوا في الطالع، خدموا الشعب وخدموا البلاد، راكم في الطالع. الا كاش ما لعبتوا هاك ولا هاك راكم هابطين، وحنا ما نحشموا ما والو، نقولوها في الوجه. والى هنا ينتهي اللقاء تاع اليوم، والى اللقاء، وتبقوا على خير وتصبحوا بخير. هيا يلا.